السلام عليكم، كنتمنى انكم تكونوا بخير. كيف ما وعدتكم الفيديو ديال اليوم هو طريقه باش دوز من روسيا لاوروبا عن طريق كونترا ديال 6 شهور ولا ديال عام. وهاد الكونترا هادي يمكن لك انك تجددها في اوروبا، يعني بلا ما ترجع لروسيا ولا ترجع للمغرب. يعني طريقه سهله، كتجدد الفيزا ديالك وكتبقى يعني كل مره كتجدد الكونترا ديالك وكتبقى في اوروبا بلا ما كترجع لروسيا. قررت باش ندير لكم هاد الفيديو هذا حيت مؤخرا غادي يبدا الافتتاح ديال التسجيل في الجامعات الروسيه. علاش قلت لكم تسجيل في الجامعات الروسيه؟ حيت باش تجي فيزا سياحيه دابا مع هذا المرض هذا الحدود شويه يعني مسدودين. احسن طريقه هي الدراسه، وحتى في الاول ديال العام راه كانوا الحدود مسدودين وداروا التعليم عن بعد. يعني الطلبه بقاو في يعني في الدول ديالهم، ولكن في هاد السمستر الثانيه فتحوا الحدود باش يجيو الطلبه. يعني حيت صعيبه شويه انك باش تتعلم الروسيه وانت صعيب وانت بعيد، هما يفتحوا الحدود. يعني احسن طريقه كتبقى هي انك باش تجي بالدراسه. اون فوا تجي بالدراسه يعني دفع الكونطرا ديالك راه ساهله. بالنسبه للناس اللي ما عارفينش كيفاش يقدموا للجامعات وكيفاش انهم يتواصلوا معهم، راه كنت درت فيديو يعني كيفاش انك تاخذ فيزا روسيا، وغادي نخلي لكم اللين ديالو. دابا غادي تقول لي كيفاش يمكن لي ان ناخذ هاد الكونطرا هادي. غادي نقول لك ساهله، ما غادي تحتاج بزاف ديال الحوايج من غير الباسبور ديالك. الباسبور ديالك في يدك صافي، ما يحتاج شي حاجه بزاف من غير هادي. اشنو غادي دير؟ كاينين يعني وكالات ديزاجونس، يعني كاين في روسيا كامله، ولكن كاين بزاف في كالينغراد. هنا في كالينغراد كاين بزاف. علاش؟ حيت كالينغراد قريبه، يعني جات في وسط اوروبا، جات بولونيا، ليتوانيا، لاتفيا. كاين في موسكو، كاين في سان بيترسبورغ، ولكن ما عرفتش تماك فين كاين الوكالات. هنا كاين في السونطر. اشنو كدير نتايا؟ كتمشي عند الوكاله، يعني وكاله كنظن بان جميع الوكالات كيديروا كونطرا لبولونيا، حيت بولونيا هي اللي محتاجه بزاف الخدمه وكيطلبوا يعني اليد العامله من روسيا بزاف. يعني في البني، في صناعه الملابس، يعني في الجارديناج، بزاف ديال المهن اللي كيطلبوهم. كتمشي انت عند لاجونس. اون فوا كتمشي عند لاجونس كتقول لهم بغيت كونطرا ديال الخدمه. هما كيقترحوا عليك، يعني الا عندهم شي بلاصه اخرى من غير بولونيا راه كيقترحوا عليك بولونيا، ولكن هما كيقول لك اش من النوع ديال الخدمه اللي بغيتي انت غادي تقول لهم اشنو عندكم نتوما، يعني الوظائف اللي عندكم نتوما اللي كاين عندكم، وانت كتختار. هما كيبداو يقولوا لك الوظائف اللي عندهم وانت كتختار يعني الوظيفه اللي غادي تعجبك، يعني الوظيفه اللي انت غادي تقدر تعطي فيها، ولا غير انت باغي دوز بها لاوروبا. المهم انت لك الاختيار. هما قبل ما يسنيو معاك الكونطرا يعني كيشرحوا لك بزاف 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 ديال الحوايج اللي كيشرحوا لك. اولا اشنو الكونطرا اللي غادي تسني، واش ديال 6 شهور ولا ديال عام، فين غادي تجلس، او قبل ما فين غادي اشنو يعني الخدمه اللي غادي تخدم، التوقيت ديالك. يعني عاد تبدا تقدر، كاين خدام كتخدم بالليل 12، واش انت موافق انك تخدم بالليل، كاين اللي كيخدم مع 6 الصباح. ويمكن لك انك تزيد سوايع، يعني الناس اللي كيقولوا واش يمكن لي نزيد سوايع، يعني يمكن لك انك تزيد سوايع. وكيهضروا معك ثاني على السكن، وبطبيعه الحال راه الخدمه ما كتكونش بعيده على السكن، 10 دقائق 20 دقيقه، يعني الطوبيس ما عندكش مشكل. وبالنسبه للسكن، يعني السكن هو اللي كيكون مهم شويه. السكن كتعيش انت وواحد، يعني مين استوديو، يعني شومبر كتكون شومبر وطواليت دوش يعني وكوزينه صغيره، يعني استوديو. بالنسبه للسكن كتخلص ما يقارب شي 10 دراهم مغربيه للنهار. هما كيتخلصوا، ما عندكش شهر، ما كيتخلصوش النهار، يعني انا غير كتقريبيه. وفي بولونيا كيتعاملوا بالزولتين، ما كيتعاملوش بالروبل ولا بالدرهم ولا بالورو، يعني هما عندهم عمله ديالهم خاصه. ولكن انت يعني عاد تخلص في الشهر ما يقارب 1200 يورو، 1200 1300 يورو، يعني هذا هو معدل الدخل ديالهم. وتقدر تلقى 800 اورو 900 اورو، يعني انت والخدمه اللي باغي تخدم والخدمه اللي يطلبوا منك. واش يقدروا البولونيين يديروها؟ يعني كانوا البولونيين كيقدروا يديروها كتكون الخدمه رخيصه، كان ما كيقدروش يديروها راه كتكون بطبيعه الحال كتكون الخدمه غاليه. صافي هما كيشرحوا لك يعني كل شيء كيشرحوا لك. ما كيبقى عليك انت الا انك تسني معاهم الكونطرا. تسني معاهم الكونطرا
الا كانت عندك بالنسبه شحال كتخلص الكونطرا، حيت كتخلص شي حاجه في الكونطرا. بالنسبه لك كان عندك الجنسيه، يعني كنتي فايت عندك الجنسيه في روسيا، كتخلص شي 600 درهم، يعني شي 60 اورو. الا كنتي جايب يعني فيزا سياحيه ولا جيتي يعني طالب، ولا عندك اقامه دائمه ولا اقامه مؤقته، كتخلص يعني على حساب كل اجونس واشنو. يعني كتبدا من 50 اورو، 100 اورو، حتى 1000 اورو كل اجونس واشنو كتخدم. حيت وثاني يعني لي زاجونس رواسه شويه، باش نقول لكم راه يعني كاين شويه فيهم المافيات. تقدر انت الكونطرا ديالك غير ب 100 اورو ولا ب 50 اورو، هما يخلصوك ب 1000 اورو. يعني كل اجونس وشحال كتطلب لك. علاش هما كيطلبوا الثمن هذا؟ حيت عارفين مغاربه والجزائريه يعني وتوانسه وحتى المصريين وكاين السوريين كيجيو لروسيا باش ياخذوا هاد الكونطرا هادي ويمشيو لاوروبا. داكشي باش هما كيحاولوا انهم يبروفيتيو. يعني انت تخلص غير 60 اورو ولا 100 اورو، يعني الاتعاب ديالهم هما، ولكن هما كيحاولوا يبروفيتيو باش تخلص. كاين اللي كيخلص حتى 1000 اورو. ولكن انت ما عجباتكش، يعني ما تسنيش كونطرا مع لاجونس، حيت ما عجباتكش هذيك يعني اللي قالوا لك تخلص 1000 اورو، غتمشي عند اجونس اخرى. كاين بزاف ديال لي جاجونس، واي اجونس راه ما تبغيش تخليك انك تمشي. يعني انت ما تكونش كتعرف بالروسي، تهضر بالروسيه مزيان، من الاحسن انك تكون عندك شي صديق كيهضر بالروسيه، يعني ولا شي روسي يعني اللي هو اللي غادي يقدر يهضر معاهم. هما بيناتهم ما كيقدروش انهم يعني غادي يقول لك الثمن الحقيقي ديال الكونطرا، ما يزيدوش عليك بزاف. وكنتمنى هذا الفيديو هذا انه ينال الاعجاب ديالكم وتكونوا استفدتوا منه بزاف. المهم ما تنساوش جيم وبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم اللي محتاج هذا الفيديو هذا. واي تساؤل عندكم غتخليو لي في الكومونتير لتحت، ولا تسولوني يعني في الانستغرام. وغادي نحاول السيمانه الجايه ان شاء الله نهار السبت غادي نحاول انني ندير لايف يعني على الاجابه على كل التساؤلات ديالكم. غادي ندير ان شاء الله السبت، غادي يكون السبت بالليل ان شاء الله. واي واحد عنده اي تساؤل مرحبا بكم، وكنتمنى لكم التيسير ان شاء الله، واسبوع موفق.